السلام عليكم، ومرحبا بكم في العشرين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نبداو واحد السلسله نكونوا فيها لي زوتي ولي ميثود دو بريباراسيون ان شاء الله باش تقدروا ديروا واحد لا بريباراسيون اللي هي افيكاس و افيسيونس في هاد لا بيريود اللي بقات لكم ان شاء الله لي زيكزامان. واليوم ان شاء الله غادي نعطيكم لا ميثود الاولى اللي هي فريمون افيكاس سورتو بالنسبه لي كور اللي هما تيوريك، يعني اللي عندك شي ماتيير اللي هي تيوريك. لا ميور ميثود تقدر تخدم بها اللي هما الخرائط الذهنيه اللي هما لي مايند مابس. بالنسبه لهاد لي مايند مابس كاينين دي لوجيسيال، كاين دي لوجيسيال اللي هما فري وكاينين اللي هما بيون. ولكن اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم جوج ديال الحوايج، نعطيكم اللي هما فري ونعطيك لي لوجيسيال اللي هما بيون. ديجا شنو هي هاد الخريطه الذهنيه؟ الخريطه الذهنيه هو كتاخد لو كور ديالك كتحاول انك تلخصو عن طريق واحد الخطاطه، وهاد الخطاطه عندها واحد لي في اللي هو افيكاس بالنسبه لا ميموار. يعني ملي كدير الخطط وخاصك ديرها براسك، راه ما كاينش شي حاجه تشد شي مايند مابس عند شي واحد اخر تقراها. المايند مابس اللي في ديالها كيبقى انك انت اللي درتيها وكتعاود كتقراها كتسترجع. يعني تقدر تقرا واحد المايند مابس ديال واحد الكور قبل ما تدخل لي زيكزام 5 دقائق تطلع عليه غتريفريشي ليك لا ميموار كامله. دابا نمشيو ديريكت نشوفوا اشنو هما هاد لي لوجيسيال اللي تقدر تخدم بهم. اول لوجيسيال ولا ديريكت كاينه في جوجل كروم، يعني تدخل للدرايف. كلكم كنظن كاملين عندكم لي درايف ديالكم. اللي ما عندوش درايف يعني الا كان عندك غير ميل ومكونيكتي بميل عندك في بيسي تجي هنايا لي زوتي ديال ولا لي لوجيسيال ولا لي زابليكاسيون ولا شنو غنسميوهم ديال جوجل، وغتلقى هنايا كاين الدرايف. غتدخل ليه ويعطيك الدرايف ديالك تماش. هنايا كدير كاين واحد البلاصه فيها نوفو، غتدخل لك نوفو غدير بلوس. فهاد بلوس هذا غتجي دير اسوسي بلوس دابليكاسيون. فهاد الاسوسي بلوس دابليكاسيون كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون اللي عندهم دي زوتيليتي مختلفين، بزاف ديال لي زابليكاسيون. فريمون هنا كاينه قشله ديال لي زابليكاسيون اللي تقدر تستافد فيهم مزيان. اما اليوم ان شاء الله السوجي ديالنا هو المايند مابس. غنجي نشوفوا اول ابليكاسيون اللي هي مايستر اللي هي هادي. ديجا انا عندي انستالي، يعني ديجا كاين عندي ما انستالي. نورمالمون كون ما كانتش انستالي طلع لك هنايا في هاد ليكون بحال هادي، وتكليكي عليها وغدير انستالي. انا بالنسبه لي هادي ديجا انستالي ما طلعتش في هاد ما طلعتش لاكورون ديالها ولا ليكون ديالها هنايا. ملي تدخل ليها طلع لك انت وغدير ليها انستالي، غتسد هاد اللعيبه هادي وغترجع للنوفو وتمشي لبلوس وغتلقى كاين عندك في لي زابليكاسيون اللي كاينين هنايا. فهاد لي زابليكاسيون اللي كاينين هنايا كاين مايند مايستر. غتدخل ليها غتقول لك الميل اللي غتكونيكتا بيه، عطيها الميل ونورمالمون انت دخلتي. غير هي المشكل ديالها هي بيون، هي خاصك تخلص وكتعطيك فري 3 مايند مابس. يعني كتعطيك انك دير 3 ديال الخططات ماكسيموم، ابري خاصك تخلص. انا الا بغينا نديرو ابجراد يعني تمشي للجراد الاخرى، الا بغيتي تشريها كاين عندك هنا باش بغيتي دير يوزر واحد ولا 3 ديال اليوزر، انت غدير اكيد يوزر واحد وتختار سميتو اللي بغيتي وتخلص. سينو كدير 3 واحد الميل جديد وخدم 3 اخرين. هادي خدمت فيها انا، هاد سميتو هاد مايند مابس مايستر خدمت فيها في تقريبا من 2017. مثلا هذا الكور ديال ماركتين دو باز في 2017 كنت ديجا خدمت فيها لي كور ديال الماركتين دو باز. ولكن هنا بان لكم راه ما كملتش، يعني بديت هنا درت المارشي البرودوي لا ديستريبيسيون، مشيت للمارشي حطيت فيه الديتاي داكشي كامل اللي كاين في الكور تاك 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 حطيتو هنايا. مشكل اخر اللي كاين في هاد لابليكاسيون اللي هي بيونت، ملي كدير هاد لي تيست هادو ما كيكونش عندك لا بوسيبيليتي تخرج هادشي بي دي اف، يعني انك تخرجو بي دي اف وتقدر تامبريمي، ما عندكش هاد لا بوسيبيليتي هادي. داكشي علاش غادي نشوف واحد لابليكاسيون اخرى اللي هي فري، ولكن بحال قلتي الديزاين ديالها ولا ستيل ديالها ماشي كيبان واحد ستيل اللي هو قديم، حيت هي ابليكاسيون قديمه وما دارش ليها ميزاجور. ولكن ليسونسيال فيها هي انها فري. يعني كتجي تقدر هنا تجي غير لجوجل ودير فري مايند، تشوف السيت ديالهم هنايا تلقى فري مايند. تجي هنا دير
عندك داونلود، كليك على داونلود، ابري تشوف الداونلود اللي تحت هنايا، غتختار شنو عندك، واش عندك الماك ولا عندك لينكس ولا عندك، يعني البلوبار يكون عندهم غير ويندوز، تجي دير هنا ويندوز انستالي ماكس، عطيك هاد السيت هذا، تسنى واحد 5 ديال الثواني. الانستالاسيون اللي هي بازيك عادي، غتيليشارجي عندك الفيشي، اون فوا تيليشارجي عندك انت الفيشي، غادي لا انولي حيت ديجا تيليشارجي، تكليكي عليه دو فوا، ويكون عندك لي زيتاب اللي هما عاديين، سويفونت اكسبتي داكشي باين، اللي غتانستاليها غتطلع عندك في البيرو بهاد ليكون هادي، واحد الفراش غتخليها هي هادي. شنو هما الحوايج اللي فيها مزيانين بارابول الاخرى مزيانه او نيفو ديال الديزاين او نيفو ديال لي زوبسيون، مايند ماستر مزيانه او نيفو ديال لي زوبسيون ديالها، انا بالنسبه ليا كنرتاح فيها اكثر، حيت حتى الديزاين ديالها كيبان كيديروا الميزاجور ديما. هادي الديزاين ديالها قديم شي شويه، ولكن الحوايج اللي فيها ليسونسيل انها غراتوي، يعني تقدر دير لي مايند ماب لو ماكسيموم بوسيبل، يعني داكشي اللي بغيتي ديرو ما عندكش الليميت. حاجه اخرى انك في هاد لابليكاسيون تقدر تخرج لي بي دي اف، يعني مثلا انت قديتي هاد اللعيبه هادي، مثلا هذا السونتر هذا هو الكور اللي بغينا حنايا قادوه، مثلا نجيبوه الوسط، هذا هو الكور ديالنا، ابري نخرج منه دي شابيتر، باش نخرج دي شابيتر ندير كليك دغوا ولا نجي غير فوق هاد اللعيبه ديال بولا، يكري لك مثلا تكتب انا واحد الشابيتر اخر، مثلا في هاد الشابيتر عندك عاوتاني بزاف ديال لي شابيتر، عندك مثلا بزاف ديال لي بارتي، البارتي الاولى، البارتي الثانيه، البارتي الثالثه، وانت غادي تتكمل الكور عاوتاني تجي عاوتاني كتشوف الشابيتر الثاني عاوتاني وانت كتكمل المايند مابس ديالك، كتعمر لي زانفورماسيون ديالك. وهاد اللعيبات اللي كاين عندك هنا في الجنب هما اللعيبات اللي تقدر تزيدهم هنايا، مثلا اي حاجه غتكليكي عليها غتبان عندك هنايا، مثلا تقدر تزيد عليها شي كتبه ولا شي لعيبه، هادو هما الرموز اللي تقدر تستعملهم. وكاين عندك مثلا بحال الا بغيتي ترقم 1 2 3، شي حاجه مثلا اللي خاصك ترد ليها البال، شي حاجه اللي خاصك تحبس ما ديرهاش، المهم كاين عندك بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تستعمل. ومن بين اهم الحوايج في هذا اللوجيسيال هذا هو انك تقدر تاخذ الخدمه ديالك اون بي دي اف، يعني الا خديتيها اون بي دي اف يعني تقدر تامبريميها وتكون عندك مثلا نهار تبغي دوز ليزيكزامان تخرج وتطلع عليها وتعطيك واحد تريفريش ليك لا ميموار كامله ديال هذاك الكور. هاد الحاجه هادي ما كايناش في هذاك المايند ماستر، ما تقدرش، خاصك حتى يكون عندك بيون تخلص ديك الساعه تقدر تامبريمو وتخرج بي دي اف. هنا باش نخرجوا بي دي اف اش كنديروا؟ كنجيو الفيشي كنجيو اكسبورتي كنجي هنايا تقدر اكسبورتي اون ايماج، ولا احسن حاجه هي اون بي دي اف. ملي نديرو اون بي دي اف مثلا ناخذ ليه الاسم ديالو هو فري مايند 2 اونوريجستري، حيت هاد الاسم ديجا كاين مع كنت هاد الميساج. ابخي هنا كتختار واش بغيتي بورتري ولا بيزاج، يعني واش بغيتي باج تكون افقيه ولا بغيتيها تكون عموديه، كدير اوكي. وهي نورمالمون كتاخذ لك من القنت يعني من داكشي اللي كاين عندك في اقصى اليمين حتى اقصى الشمال، يعني داكشي كامل اللي كاين عندك في هذيك المايند ماب يكون عندك هنا في داك البي دي اف ديالك. هنايا مايند ماب اللي هي سامبل، ولكن تقدر تاجوستي مثلا هنايا لما نزيدو مثلا واحد، مثلا نعتبرو هادو دي بارتي وكل بارتي فيها باقي فيها سميتو فور. هنا في هاد الفروع هادو مثلا زدنا حنا هذا وبغينا نزيدو واحد اخر نقدروا نكليكيو هنايا، دير كليك وندير نوفو، كتزيدو من هنا ولا من هنا. ابخي الكتابه هذه اللي هي سامبل تقدر تبدل الكتابه، جميع الكتابه عندك من هنايا، عندك ستيل ديال الكتابه، عندك لاطاي ديالها، واش بغيتيها باغي، واش بغيتيها الايطالي، عندك بزاف ديال لي زوبسيون. ما قدوكش هاد لي زوبسيون تقدر تجي هنايا تكليكي ودير كليك دغوا وتجي ميزون فورم، وفي الميزون فورم تا عندك بزاف ديال لي زوبسيون، ستيل دو ليني، عندك الكولور ديال لي ليني، عندك بزاف ديال لي زوبسيون اللي تقدر تبقى عندك واش ايطاليك واش كرا، تقريبا نفس لي زانفورماسيون اللي كاينين هنايا، ولكن كاين زانفورماسيون اللي هما افونسي هنايا سامرش. عندك مثلا موديل دو ستيل هنايا، عندك كذلك مثلا زدنا هاد الشابيتر هذا وبغينا نزيدوه من الفوق، يعني بغينا نزيدو واحد الشابيتر ولكن يكون من فوق، انا كنجي كندير انا ابخي لا سيليكسيون ولا افون لا سيليكسيون باش يطلع لك الفوق، يعني تقدر تحكم فيه، حيت شي مرات مثلا افكار كيكونوا مرتبين، بغيتي تزيدو الفوق ولا بغيتي تزيدو لتحت، كتجي هنا كدير كليك دغوا كدير سوا
ابري لا سيليكسيون ولا افون لا سيليكسيون، على حسب داكشي اللي بغيتي. تقدر تموديفي ستيل ديال الكتابه ديالك، تقدر تزيد شي ايكون، مثلا الا بغيتي تزيد شي ايكون قدام ديك الكتابه، مثلا ترقمهم دو 1 ا 9، ولا دير مثلا واش شي حاجه اللي هي انتردي، واش شي انفورماسيون، واش شي حاجه امبورطونت خاصك تعقل عليها، واش هي فكره ولا شي كيسيون. يعني عندك بزاف ديال لي زيكون هنايا. نفس لي زيكون راه كاين عندك هنا في هاد لابار اللي كاينه في الجنب، لي زيكون كاملين تقدر تزيدهم هنايا. مثلا هاد الشابيتر مثلا هنا شي فكره اللي هي امبورطونت، كتجي قدام ديالها، مثلا كتجي الفوق كتاخد هادي اللي هي كتعني امبورطونت، كتحطها قدامها تماش. هادشي بالنسبه للفري مايند. بالنسبه لمايند ماستر تقريبا نفس السيستيم، نفس السيستيم. الا جينا هنايا درنا نرجعو للور. بالنسبه لنا لهاد الكونت ما نقدرش نكري شي وحده اخرى، حيت الماكسيموم اللي نقدر نديرو هو 3 ديال لي مايند مابس. يعني شنو غنديرو؟ نحلوه بشي ايميل اخر اللي باقي ما خدمناش بيه. مثلا ندير هنا بلس وندير مايند ماستر، ونختار انا شي ايميل اللي نقدر نكري فيه شي وحده جديده، يعني اللي باقي ما درتش فيه 3 ديال لي مايند مابس. هنايا هكا كطلع لك فاش يلاه كتكريها. هنا الوسط مثلا كتكري السميه ديال السوجي ديالك، ديال الكور ديالك، مثلا كونترول دو جيستيون، كونترول دو جيستيون. هنايا جيت ستارتد نديرو فيرمي. هنا باش نزيدو، يعني باش نزيدو نحطو هنا الوسط، باش نزيدو شي لعبه كنكليكيو على هذيك ليكون وكندير واحد البلوس كاين عندي هنايا. اون فوا كدير هنا بلوس كتقدر تموديفي حتى هو. هنا غنديرو بلوس. في هاد الكونت دابا علاش كيعطينا هاد اللعبات هادو، حيت باقي ما درتش ليه اجوتي بحال الاخرين. يعني اون فوا غادي تحلو، اون فوا دير هنا بلوس تبقى تزيدو، وعندك في الجنب حتى هو نفس لي زوتي اللي كاينين هنا. عندك نفس هاد لي زوتي كيكون هو في الجنب، وكتموديفي حتى هو لي تكست، تموديفي اي حاجه. وفي الاخر كتخرج لك واحد مايند مابس اللي فيها افكار مرتبه، اللي فيها افكار مرتبه. وهاد الافكار هادو كيساعدوك انك تعقل مزيان، وكيعاونوك انك تعرف كل حاجه فين كاينه، كل حاجه فين هي، فين كاينه البلاصه ديالها في الكور. وفريمون هاد لا ميثود خدمت فيها بديكور اللي هما تيوريك، وعندها واحد لي في اللي هو فريمون غيبان لك الفرق. ولكن الحاجه اللي هي اسونسيل هو تكرفس باش تصاوبها. يعني ماشي ساهل انك تصاوب واحد مايند مابس، ماشي ساهل، شي حاجه اللي فيها الخدمه بزاف. يعني تقدر تخدم حتى 4 سوايع ولا 5 سوايع على شابيتر باش انك تقادو مزيان. ولكن في الاخر عنده واحد لي في اللي هو بوزيتيف فريمون. ولكن قبل ما انني نوصل لهذا النيفو انني نصاوب هاد المايند مابس، خاصني اول حاجه بعدا نقرا الكور ديالي مزيان ونفهمو مزيان. وكاين دي ميثود اللي كتقرا بهم الكور مزيان. ان شاء الله غتكون ان شاء الله لا ميثود جايه في لا فيديو جاي. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هاد لا فيديو. الا كان لوكا ما تنساش انك تبارطاجي مع لي زامي ديالك باش كلشي يستافد. بون كوراج، الله يعاونكم.